La l'auto rouge يبانو عينيا كبار، ندير ال marron بعد نمسحه شويه. المهم غادي نلبس الغوج، واحد la robe rouge كي دايرة دوك نوريها لكم. هيا كويات صفري، شو قلتي؟ Cor noir كونيا في راسك، ني في 4 سنين تمشي نيشان مسخه، ما عندك والو. Cor noir، ايه عاد كيف cor noir؟ كيفاش كاتبه cœur noir؟ هذيك حق ديك عايروك وقالوا لك corrigé ها، قرعي لي cor noir، ما يكتبوش هكا cor noir. اكي ميته مني كون يصفروك وكون يديروا لك، ما يصفرونيش، يصفروا le jour كيما نتيا اللي تخدم في الطرقات على روحها. Cor noir مسكينه، شتو كي كتبتها؟ دائما تدخل هذيك تعاير cor noir. تعلمي تكتبي بعد علي عايري لالياتك، ما تهضروا ما تعرفوا تكتبوا ما والو. كيما العقول اللي كان عندي ما يعرف يهضر ما والو، علمته يهضر راح دار عليا انا، بدا بيا انا الاولى. عقول كلمة يقولها صح وعشرة لا. منغوليا صادق ديشي تاع الطهارة، الله يهديك ربي ولي حاسب. جيب وحده تاع عينك راهي شابه وجهه الزوجة عينك تبان هابطه، ما فهمتش علاه. شكون ترسلي في ال message؟ شتوها مسكينه cor noir كحلي بالوال. خليتك خلينا خيتك راهي مغمومه، انا فاتني ما كيلوطو كحلة كنت نريحو عن امينه. كي راكي عمري؟ Ça va؟ تاع فرنسا. اي فاتي، فاتي ميرامار، normalement عندك بنياتك نيشان رباني سميه ما تعرفش تكتبها وجاية تعاير في نجوى، شفتو؟ للاسف للاسف. شي دوك لكم la robe، هادو مكبوتين الغيره. شوفي هذه الورده، هذه هي الورده اللي بنديرها. دي فوسي سقميهم وحده طالعه وحده هاوده، دوك نقلعهم. وينها les faux cils؟ وينها؟ هادي هادي اصلا تيرتي انا هاد الورده. شعرك صابغاتها اختي؟ واه صابغه شعري. وهذه la robe اختي شراكي دايرت لهم؟ ها زهرنا كي الخرا. شكون هذه راني دايرت لهم اختي؟ في شوفي نقول لك حاجة، انا ماني دايرة والو. روحي نقول لك هاد الحاجة خلاص فين شابين، ماني دايرة والو. جيتي طلقتي عليا اختي. اول حاجة ان شاء الله هذه الهضرة ترجع عليك، زيني قلبك تسقيم لك الحياة. ماني دايرة والو، ما عندي والو في حياتي، عايشه عيشه تاع قلاليل.